ليلة أسبوع تعفر عقلك، ومع ذاك لم تخرج إلا الأسفار المتتالية. كان لي أمال ضئيل نحوك، وإذ بأرى كل أفكارك بالية. خلت أن بذهنك بعض الأفكار، وإذ به أشبه بصحراء خالية. ظننتك تفكر ولو قليلا بعقلك، وإذ بك لا تفكر إلا بأعضائك. لا أبحث عن الصدارة، وددت رفع مستواك فازددت انحدارا. ظننت أن لديك جانبا آخر فحاولت إظهاره، وإذ بأرى كل جوانبك قذارة. شخص ما لا يحتمل النقد اشتاط غضبا حين لمنا. أبو نواس يشبهك أنت، لا أنا حجتي قارورة الخمر التي أمسكتها بيدك اليمنى. لا تنفخ نفسك كثيرا، أنت من مني يمنى. أمثالك في ملعب عن إمساك الكرة يمنع. يداك أوكت وفك نفخ، لا أكرهك أكره الوسخ. فن القذير نفى، أخبرني فنك في ماذا نفع. كلمة طيبة ركز جيدا في السماع، أصلها ثابت وفرعها في السماء. يا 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 أنا الماكينة أكتب في 24 ساعة ما يعجز عنه عنترة. طنطانك صوتي صراخ شخص ساقط من غنترة. طبت عفارة أنفك في التراب، ما أنت فيه مجرد سراب خراب. بينكم وبين الجهل قرابة، يبدو لكم العقيل في منتهى الغرابة. إيه في القاع لست في ربوته، ظن نفسك ملكا أو ربوته. بدو لي شخصا استبدل العقل بجورب. لا تفرط في مشاهدة الأنمي حتى لا تحسب نفسك ذا قوة خارقة. ليس عيبا بل فخرا أن أسمع في بغداد وعمان والشارقة. من دون تجاوز الحدود بإمكاني أن أحل بك الغاشية. إن كان شعري في البحر الصامت فشعرك في بحر الماشية. أسطر عن غبائك تنم، تمدحني حين تقول شعر جاهلي وتظن أنك تذم شريكي. لست من النوع الذي يؤثر فيه مثل هذا الكلام الركيكي. لست ديكا صيتك أشبه بصوتي دجاجة الديكي. تسوق قطيعا من الفلاليس ردد خلفي قوقو قوقو. عقلك مليء شقوقا يجب أن تسدد تلك الشقوق. ماكينتكم ينقصها الكثير من الزيت، بعد أسبوع أتت بالزيف. تخيل نفسك في عمر 65 سنة، وجهك من شدة التجاعيد لا يكاد يرى. أحفادك يتبادلون الأنظر نحوك، انظروا كيف كان جدنا نياجارا نياجارا. نداء استغاثة، كيف لنا أن نفتخر بجد كهذا. هراء يصدر من فمه يظنه كلمات أخاذة. لفظ دون معنى يظن إياه ألغاز. أهذا نفسه المثيل أمامنا الآن ممسك عكازة. يخيل إلي أن ذهنك يضخ مياه مجاري قبل أن تسقي غيرك. طهر أبارك. قصتك في هذا الفن كقصة الملك العاري، يرون عوراتك لكن يخشون إخبارك.